الحزب الشيوعي الصيني استطاع أن يبدع لنفسه في الماضي طريقة خاصة في بناء علاقة القيادة السياسية بعموم الشعب الصيني. أولاً ابتدأ بالفكر من خلال صيننة أو أصننة الماركسية أو الاشتراكية. ثانياً تم التركيز في بداية التأسيس على الأرياف، على الفلاحين الفقراء، في مقاومة الاستعمار وتحرير الصين العظيمة من الاستعمار. وبعد ذلك التجأ للصناعة بدون أن يتخلى عن الفلاحة وعن الزراعة. وهذه المراحل تمت في مجملها بعلاقة جديدة ومتجددة ما بين القيادة الصينية والشعب، القيادة السياسية والشعب الصيني. لأن وفي المرحلة الراهنة الأمين العام للحزب الرئيس السيد شي جين بينغ استطاع أو أضاف مغزى ومعنى عملي على أن الشعب هو مصدر السلطة. فهكذا كل القرارات التي اتخذت من طرف الحزب في الفترة الرئاسية لشي جين بينغ كانت قرارات سنة 2006، وأنا أزور الصين باستمرار. لا يعني أزورها أكثر من مرة في السنة، وفي كل زيارة ألاحظ تطور ملموس في الأرض، سواء في المجال الفلاحي، في المجال الصناعي، في المجال التجاري، في المجال العمراني، في المجال الثقافي، في المجال السياسي. وهذا التطور يشرف عليه تحت إشراف القيادة السياسية للحزب الشيوعي. فإذا كنا اليوم نعيش في 2020 إنجاز أحد القرارات الأساسية للحزب وهو الانتهاء من الفقر، فهذا يؤكد على أن القيادة السياسية للحزب الشيوعي والقيادة الجماعية للصين استطاعوا كما سيستطيعون أيضا ترجمة التزاماتهم تجاه أولا الشعب الصيني وأيضا تجاه العالم. بالنسبة لي شخصيا كوفيد 19 أو كوفيد 19 للصين طريقة تدبير هذه الأزمة دبرت هذه الأزمة بطريقة ذكية وناجحة. اليوم ليس هناك نموذج معين للتدبير إلا النموذج الصيني.